لازمنا الحاج رسول الله صلى الله عليه وسلم تحية لأهل الديوان وأعتز وبيش بوشي وسيركر وسير ديوان تحية للكابتن حسن مواطنة فتح حسن أهلا بيك تحية للمشاهد عبد الله بركة الكل تجمع في إحياء ذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم فإن كانت الجنجولة إحنا في حد بنحاول منرحبش بيه إنه خليه الآخر بقى عشان بس فنحبنا بيه عايزين له ترحيب بمقدار أنني أرحب بكم من داخل قلبي لأنكم أتيتم لنحتفل معا بذكرى النبي صلى الله عليه وسلم حديثنا كثير اللي هيزهق في كتب دي هنا فاللي عايز يمشي يمشي ما زلنا لدينا الكثير دخلنا في اطار الحديث عن سيره النبي صلى الله عليه وسلم مع الاساتذه الافاضل وبجوده جميله من الاستاذ عاطف وللشعر معنى له واذا ذكر الشعر فلا بد وان نسعد نحيي اخي في الله صاحب صالون عافيه الثقافي ومؤسسه الأستاذ عوض سليمان السني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الهادي الأمين. مش هطول عليكم لكن أنا عايز أقول حاجة من فضل من فضل النبي عليه الصلاة والسلام المستمرة إنه جمعنا دلوقتي بنذكر الله وبنذكره وده فضل من فضلاته اللي هو مستمر معانا ويكفيه او يكفينا فخر وشرف ان احنا اتجمعنا نحتفل بذكرى مولده. اقول حاجه عن التوبه الاول وبعد كده ترحاب ورفعت الدين ترحاب ورفعت الدين التوبة بلا مواعيد أي مكان فلست إنسان القلب لو حجر طوال توبة يبقى قلبي وليد رفعت العين رفعت العين وقبله الإيد ودمعة نازلة بين الاتنين ودمعة نازلة بين الاتنين تطفي سنون بلا آخر تضبط نور بلا آخر يرجع قلبنا طاهر بالستين طفل عيد عليا من القادر كريم كرمه ملوش آخر عليا من القادر كريم كرمه ملوش آخر حواسي بتصلي صلاة توبة حواسي بتصلي صلاة توبة يا رب الكون يا رب الكون اخر نوبه حروف الكلمه محسوبه حروف الكلمه محسوبه وانا حابب اكون دايم وانا حابب اكون دايم من كل ذنب كان خايف من كل ذنب كان خايف يا ذنب ارحل يا ذنب ارحل حكمت اثنين ومتكونليش كمان يومين ومتكونليش كمان يومين متنسنيش في لحظة طيش ترجعني عالتوبة في أفعال مجرورة ومنصوبة وآه في القلب موجوعة يا حلم بحلم واتمنى ساعات راحة بحلم واتمنى ساعات راحة أسكت للتوبة في الساحة أسكت للتوبة في الساحة أتغسل
وأتكفن على التوبة بصلاة جنازة مكتوبة، أرحل عن دنيا منصوبة مغلوبة ومعيوبة. الستار الستار بإيده قرار، يا إما يقبل التوبة أدخل جنة مطلوبة، يا آخرتها يكون النار عذاب وقهر باستمرار. يا رب ارحم، يا رب ارحم عبد ذليل بدمعة نزل نص الليل، نزل تجري جري الخير، نزل تجري جري الخير. متوقفش يا ذنب، يا ذنب أزيح الذنب من عندي. متوقفش في يوم بسي أنا تايه، أنا تايه، ولو تتكلم بقى تعايه، ولو تتكلم بقى تعايه.